السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا على خير والاهل ديالكم على خير ان شاء الله. نشكركم على التشجيعات ديالكم للفيديوهات السابقات، تيزيدني غير حماس وتشجيع باش تكون فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الموضوع جديد للهجرة الى كندا عن طريق عقود العمل. خليكم معي حتى الاخير نوريكم المنصة وكيفية التسجيل في الموقع. دونك مرحبا بكم. مزرعة ويندميل كاينة في اونتاريو، طالبين بزاف الناس 60 اوف دومبلوا بالنسبه للمزارعين او الناس اللي يخدموا في المزرعه عندهم. هاد المزرعه هادي مختصه في لي شامبينيون وفي دوط برودوي ديال الفلاحه. دونك طالبين 60 بوست ولكن في اقرب وقت ممكن. الا كنتم مهتمين باش تهاجروا لكندا عن طريق هاد المزرعه هادي باش تخدموا عندهم واحد المده معينه ومن بعد تقلبوا على راسكم الاقامه الدائمه او تبقاو معاهم، فهاد الفيديو غادي ينفعك في حياتك ان شاء الله ويقدر يغير لك حياتك باش تجي لكندا. تبع معايا حتى لاخر لا فيديو باش تفهم كيفاش تقدر تصيفط ليهم وشنو هما الشروط باش تصيفط ليهم وشنو هما الايجابيات ديال هذه المزرعه هذه. دونك خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. الا كنتي اول مره تشوف لا فيديو تاعي حاول دير سبسكرايب وتابونا في لاشين باش يوصلك ديما الجديد، وخلي واحد لو كومونتير واحد لايك الا عجبك المحتوى. يلا على بركه الله. دونك كما قلت لكم اخوتي، هاد المزرعه هادي طالبه دي زوفري دو ريكولت، باغيين 60 شخص، 60 بوست فاكون اللي باغيين في هاد المزرعه هادي. لو طو اوغير ديال السالير اللي هو 14 دولار 14.25 للساعه، وغتخدموا تقريبا 30 ساعه في الاسبوع. و سان امبلوا بيرمانون يعني ماشي سيزوني، سان امبلوا بيرمانون يعني غتمشي عندهم افيك ان كونطرا دو ترافاي 2 زون فيرمي، غتخدم عندهم في المزرعه ديالهم وتقدر تصيب وريقاتك عندهم يعني عن طريق هذه المزرعه هذه او عن طريق مزرعه اخرى الى لقيتي راسك مثلا في مزرعه اخرى ان شاء الله. دونك تبعوا حتى الاخير. هاد المزرعه هادي ما طالبينش لغات، ما طالبينش دبلومات، ما طالبينش يعني كفاءات عليا. دونك طالبين شويه الانجليزيه لانها تتواجد في لابارتي اونغلوفون، يعني في واحد من الناس اللي تتكلموا ناطقين باللغه الانجليزيه. ما خصش يكون النيفو تاعك كبير في اللغه الانجليزيه، يعني يكون تقدر تكومونيكي شويه باش تقدر تواصل معهم. ما باغينش دي ديبلوم ولا لي سيرتيفيكا، ما باغيين حتى شي حاجه. با ديكسبيريونس في هاد الزراعه ولا شي حاجه، يعني تكون غير انت باغي تخدم في المزرعه ومثلا بينتي ليهم حسن النوايا ديالك بانك باغي تجي تخدم عندهم وعجبهم السي في تاعك، راه غادي يعيطوا لك. دونك اشنو هما لي طاش اللي غدير ملي تمشي تخدم عندهم؟ كما تيقولوا كنا تخي اونبالي لي فروي ليغوم، يعني تجمع لي وتومبالي لي هذوك لي ليغوم ولي فروي تاعهم. غادي دير مثلا شارجي ديشارجي ترانسفير لي كاس، يعني اي حاجه اللي فيها هز وحط ومثلا فيها العزيز ديال لي برودوي، تحيد الخسره، كونترول كاليتي تاع لي برودوي، شوازيسي لي كولتور اون لين اي اون فيرجي. دونك هادو هما لي طاش تقريبا اللي طالبين، وتكون يعني عندك واحد القوه باش تقدر تهز مثلا دي باليت ديال 9 كيلو يعني 20 ليغ كما ذاكرين لكم هنايا. 9 كيلو اللي تقدر تهزها يعني بالجسم تاعك، ما تكونش ثقيل عليك. والشامبينيون هو البرودوي برينسيبال ديالهم، وعندهم دوت برودوي بيان سور مي الشامبينيون هو الاول. بالنسبه لو ترونسبور اي لو فواياج، دونك تيقول لك بان غادي يكون نورمالمون باغ لا لوا خص هما يوجدوا ليك ترونسبور بين المزرعه وبين السكن ديالك. غادي نتحدث هذا في الويب سايت ديال الغوفرنمون باش تعرف الحقوق ديالك، لان غادي يوفروا لك ميم ترونسبور باش تجي لكندا والترونسبور بين المزرعه وبين السكن ديالك وميم السكن ديالك. دونك هادو هما المعلومات اللي خصك تعرف. اخر اجل اخوتي باش تصيفط هو اليوم اللي هو 14 افريل. انا صيفط لا فيديو لو 13، دونك لو 14 افريل هو اخر اجل باش تدفع. دونك 14 افريل اليوم خصكم تدفعوا. بارطاجيو لانفورماسيون لجميع الناس المهتمين باش يجيو كندا. الا ما جاتش فيك نتايا يقدر يعيطوا لصاحبك ولا يعيطوا لخوك ولا يعيطوا لاختك. دونك حاولوا تبارطاجيو لانفورماسيون اقرب وقت ممكن. الله يجازيكم بخير باش تدوز المعلومه. دونك بالنسبه للمعلومه الثانيه اللي هي هاد لا كومباني هادي دارت واحد البرنامج مع ليميغراسيون على اساس باش يجيبوا الناس دو ليترونجي، يعني ما يجيبوش غير اليد العامله اللي في كندا. هاي قالك سيت امبلويور عندهم هذيك ليتود دامباكت سور لو مارشي اللي هي اليميا ابروفي بور امبوشي ان ترافايور étranger.
دونك باش يسدوا هذيك لا بينوري دو مان دوفر اللي كاينه، هذاك الخصاص ديال الناس اللي باغيين يخدموا في هذا الميدان هذا. دونك فوالا، دونك عندهم لابروباسيون باش يجيبوا الناس دو ليترونجي، هذه وحده، لان ماشي كاع الشركات عندهم هذه القضيه هذه. دونك اخر حاجه اللي خصكم تعرفوا هي الايميل، وهذا هو الايميل ديالهم باش تواصلوا معاهم. دونك صيفطوا لهم السي في تاعكم عن الطريقه الكنديه. اللي مازال ما تعرفش ما عندوش السي في فورما كنديا، يدخل لاشين، يدخل لي فيديو، راني لحت ديجا واحد لا فيديو كيفاش تصايب سي في كنديا، ولحت ميم دي زيكزامبل دوكيمون وورد باش فيهم كوم ريفيرونس ان سي في فورما كنديان، باش كوم سا تعرف في الموديل ديال الفورما كنديان باش تباز عليه وتصايب عليه. دونك بالانجليزيه وبالفرنسيه، وتنحبذ باش تصايبوه بالانجليزيه. دونك حاولوا تصايبوه بالانجليزيه، حاولوا تصايبوا واحد لا ليتر دو بريزونطاسيون ديال واحد 4 فراز، يعني واحد 4 الجمل ولا 5، تتبريزونتي علاش انت باغي تجي تخدم عندهم، واش عجبك علاش بغيت تجي لكندا، علاش هذا، وعلاش عاجبك الدومين ديال الزراعه. دونك تقدر تكتب اي حاجه باش تقدر تقنعهم تمشي عندهم تخدم معاهم وتبين لانتيغي ديالك. بالنسبه للسي في اخوتي، الا عندكم شي مشكل ولا صايبتو بغيت تاكدوا، حاولوا تكونتاكتيوني في الانستغرام ديالي اللي هو هشام فتشي، غادي نقول لكم واش مزيان، واش خاصو شي حاجه، واش خاصو شي تعديل. دونك ما كاين حتى شي مشكل، سي بالمجان، يعني تندير هاد القضيه مع جميع الناس اللي تيجيو فيا اليوتيوب. دونك مرحبا بكم، الانستغرام ديالي غادي نرد عليكم واحد بواحد الا عندكم شي تساؤل، ومرحبا بكم. دونك بالنسبه للسي في صايبتي مزيان بالانجليزيه، لان هاد الناس هادو تيتكلموا بالانجليزيه، حاول دير جوجل تراديكسيون وترادوي، الا كان عندك بالفرنسيه ترادوي بالانجليزيه، وما يكونوش فيه لي فوتوغراف كبار بزاف، ماشي مشكله كانت فيه شي حاجه قليله قليله. وحاولوا تصيفطوه لهاد لادريس هادي في اقرب وقت ممكن. دونك هاد لوفر دومبلوا راه النوك ديالها اللي هو 8611، ملي تكتبوه في السي في تاعكم كتبوا نوك ولا سي ان بي 8611، يعني 8611 هو السي ان بي ديال هاد لوفر دومبلوا. كما قلت لكم كاينه في لا ريجيون ديال طورونطو، اللي هي طورونطو المدينه متواجده في اونتاريو اللي هي لا بروفانس او المقاطعه. دونك حاولوا تدفعوا آه، تزيدوا هاد النوك. فوالا سانوفري دو ريكولت. دونك بالنسبه للرابط غادي نخليه في صندوق الوصف باش تدخلوا ديريكتومون. خاصكم تركزوا مزيان بان سان امبلوا فيريفي باغ غيشي امبلوا، دونك il était فيريفي، يعني ما كاينش نصب ولا شي حاجه. 60 بوست اخوتي فاكون، يعني 60 بوست اللي باغيين في هاد الخدامه هذه، في هاد الشركه هذه. دونك حاولوا تدفعوا في اقرب وقت. بالنسبه ندوز لكم بالنسبه للموقع الحكومي، باش تعرفوا بان هاد لومبلويور الى ليكزيجونس باش يخلص عليكم الطياره، يعني الطياره والسكن والترونسبور بين السكن من بعد والمزرعه. يعني بالنسبه لأومبوشي ان travailleur étranger temporaire dans le cadre du volet agricole. اكزيجونس دو بروغرام فخي دو تريتمون، هما يتكلفوا لكم بلي فخي دو تريتمون اول حاجه، يعني تو سكي لي مع هاد كلاسيفيكاسيون 8611 كما قلت لكم نوك سي ان بي اللي هو هذا، هما غادي يخلصوا عليكم لي فخي تريتمون ديال الفيزا دو ترافاي. ترونسبور اللي غيكون بين البلد ديالكم اونتاريو وكندا، يعني ترونسبور ايريان بين كندا الي غوتور بيان سور. دونك بالنسبه للوجمون، ترونسبور اون جور لو جور، دونك بين المزرعه والهيبرجمون تاعك. اللوجمون ديالك في السكن ديالك سواء يكون في المزرعه او خارج المزرعه، دونك على حسب الشركه، على حسب ديك المزرعه واش غيكون عندها سكن لداخل المزرعه ولا مدايره شي بارتناريا مع شي موطيل ولا مع شي جروب ديال لي ريزيدونس باش تتسكن الناس فيها. يعني لو لوجمون ايت انكلود حتى هو. غادي هادشي غادي يشرحوا لكم في الكونطرا دو طرافاي، ولا تعطيكم واحد الغاب، واحد كما تيقولوا واحد الفلوس، واحد القدر المالي باش نتوما تكريو بوحدكم. حتى هادي راه تتكون دي فوا لانسبيكسيون دو لوجمون، يعني تتكون واحد خبره بالنسبه لهاد لي لوجمون واش يكونوا تحترموا المعايير ديال سونتي سيكوريتي بالنسبه للناس اللي هاد لي زوفري داغريكول، باش يكونوا في واحد المكان ما مخنوقينش، ما عندهم التهويه، عندهم تدفئه، عندهم بزاف د الحوايج باش يقدروا يعيشوا في واحد الكرامه مينيموم. بعد لان كندا خصها تحترم، يعني تحترم الانسان باش يكون تيسكن وتياكل مزيان وساكن مزيان، شوفي مزيان، لابس مزيان. دونك سكي فيه هادشي انسبيكسيون دي لوجمون تتكون
واحد الخبره ديال الغوفرنمون باش تشوف واش هادوك الناس ساكنين مزيان ولا لا. وبالنسبه للسونتي سيكوريتي تعطيكم يعني دي زاسيرونس باش تكونوا كوفير. اي لا سونتي سيكوريتي او ترافاي يعني الداخل في المزرعه خاصها توفر لك يعني جميع لي زوتي ديال الخدمه ديالك، مثلا بحال لي بوط، بحال لي غون، بحال هذاك الشيء كامل خاصها توفروا لك لو كاسك حتى هو، باش ما يمكنش تعرض النفس ديالك للخطر. يعني هما توفروا لك جميع اللوازم باش تكون محمي في الخدمه ديالك. بلوس لي بوز تاهي راه داخلين في لا سونتي سيكوريتي، كوم كوا بانك راه تاخذ دي بوز ديال كل ساعتين ولا 3 سوايع، يعطيك واحد ربع ساعه ولا شي حاجه باش ترتاح. دونك هادشي كامل كاين هنايا. من بعد تيقول لك لو كونطرا دو طرافاي اشنو خصو يكون فيها. دونك بين هاد لو طرافايور étranger temporaire دونك تيقدر يكومونيكي مع المينيستير طرافاي بيان سور افيك لابروباسيون ديال هذاك لومبلويور اللي هي المزرعه. دونك من بعد دونك تكون عندكم الحق باش اين فوا تخدم في كندا مده سنه او سنتين، تيكون عندك الحق باش تدفع الاقامه الدائمه من بعد فاسيلمون. يعني تقرا هاد لاباج هي نخليها لكم باش تعرفوا هادشي اون ديتاي. تقراو على هادشي اتيت غوبوزي في داركم باش تعرفوا جميع المعلومات. غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. دونك المهم الان هو تدفعوا وتجيكم واحد الطلب ديال القبول ان شاء الله لكم كاملين. الناس اللي تتفرجوا في هذا الفيديو احباء هذه القناه اللي هي طريق النجاح. دونك نتمنى لكم حظ موفق، ويعيطوا لكم وخا يعيطوا غير 5 منكم، هذا راه فضل من الله سبحانه وتعالى في هذا الشهر المبارك. نتمنى لكم ان شاء الله حظ موفق للجميع. نتمنى لكم ان شاء الله يقبلوكم. الناس اللي مازال ما جاوش عندي الانستغرام، مرحبا بكم في الانستغرام. راه غادي تنبوستي شاك جور دي ستوري. الا كانت دي زانفورماسيون ما تقدرش ندير عليها دي فيديو، راه تنبارطاجيها في انستغرام. الناس تعرفوا هاد القضيه هادي، الناس اللي ديجا في عندي في الانستغرام. دونك مرحبا بكم في الانستغرام. لا خصكم اي معلومه دخلوا عندي الانستغرام، راه تنحاول نجاوب واحد واحد ان شاء الله. دونك خوتي نتمنى يكون هذا الفيديو ينفعكم في هذا الشهر هذا. حد موفق للجميع، والى فيديو اخر في المستقبل ان شاء الله. مع السلامه.